فيش علم يجب على كل مسلم أن يتعلمه. مثلا الصلاة فهي فرض على كل مسلم، يجب تعلم الصلاة وتعلم مسائل الصلاة ومعرفة ما هي فرائض الصلاة وما هي واجبات الصلاة وما هي شروط الصلاة وما هي تفاصيل الصلاة. يجب على كل مسلم أن يتعلم ذلك. هناك مسائل تتعلق بالصيام. ما هي الأمور التي تبطل الصيام؟ يجب على كل مسلم أن يتعلم أحكام الصيام والنوم، ومن كان غنيا فعليه أن يتعلم مسائل الزكاة، ومن أراد الذهاب لأداء الحج فيجب عليه أن يتعلم أركان الحج وفرائضه وواجباته، وكذلك الأمور التي تمنع أو ينهى عنها أثناء الحج. هذا واجب على كل مسلم، أليس كذلك؟ ومن أراد الزواج فعليه أن يتعلم مسائل النكاح ومسائل الطلاق وجميع مسائل حقوق الزوجين قبل الإقدام عليه، وقد دلت هذه الحديث الشريف على وجوب ذلك. جميع هذه المسائل تحمل أهمية كبيرة. على وجه الخصوص انظروا، كل من رزقه الله بالأولاد يجب عليه أن يقوم بأمرين، خاصة مع البنات قبل زواجهن يجب أن يعلمن مسائل الطلاق ويعلمن مسائل النكاح ويخبرن بحقوق الزوجين، ويجب تعليم الأولاد أيضا والبنات أيضا حتى يتعلموا هذه المسائل. فلا ينبغي أن يتم أي زواج حتى يتعلموا هذه الأمور. في زماننا قبل 50 سنة من اليوم لم تكن نسبة الطلاق بهذا الارتفاع، ما شاء الله. كانوا يسمعون عن الطلاق من مكان بعيد، لا لك أنتم، وإذا سمعوا أن أحدا قد طلق زوجته كانوا يتعجبون كثيرا ويشعرون أن الأمر سيء جدا، وكانت المرأة المعنية تعتبر سيئة للغاية، ويقال إنها لم تستطع أداء حقوق زوجها، وكان ينظر إلى هذا الأمر بجدية كبيرة. أما اليوم فقد أصبح الأمر موضة، أصبح الطلاق موضة. لماذا في زماننا لم تكن هناك حالات طلاق بهذا العدد؟ أو الذين تزوجوا قبل 50 سنة من اليوم أو قبل 40 سنة، لماذا لم تكن حالات الطلاق بينهم بهذا القدر؟ وكان السبب الأكبر في ذلك أنهم كلما واجهتهم أي مشكلة كانوا يلجؤون إلى علمائهم ويلجؤون إلى شيوخهم فيجدون لهم الحلول. اليوم هذا الشيء ليس أمامنا. اليوم الأمر لا يتعلق بهذه الأشياء. اليوم أصبح الجميع علماء.